بعد توقيع معاهدة فرساي في نوفمبر سنة 1918، واللي أوقفت الحرب العالمية الأولى، واللي كانت مهينة ومجحفة للألمان وحرمتهم من أماكن كانت تابعة ليهم، وفرضت على ألمانيا عقوبات اقتصادية مدمرة، وألزمتها بدفع 132 مليار فرنك ألماني تعويض عن خسائر الحرب باعتبار إنها المتسببة فيها، وعدم زيادة الجيش الألماني عن 100 ألف جندي والبحرية عن 15 ألف جندي، وعدم بناء قوة جوية أو غواصات حربية. لما نظر المارشال الفرنسي فرديناند فوش إلى بنود المعاهدة أصابته خيبة أمل، وقال مقولته الشهيرة: هذه ليست معاهدة سلام، هذه هدنة ل20 عاما. ولم تكن توقعاته خاطئة، فبعد أقل من 21 سنة قامت الحرب العالمية الثانية. وبين الحربين العالمية الأولى والعالمية الثانية وصل الحزب الفاشي بقيادة بينيتو موسوليني إلى السلطة في إيطاليا سنة 1922، ووصل الحزب النازي إلى السلطة في ألمانيا بقيادة هتلر في سنة 1933. بعد ما قام هتلر بالإصلاحات الاقتصادية في ألمانيا ورفع مستوى المعيشة وقلل البطالة لأقصى حد، قام في سنة 1935 بإلغاء معاهدة فرساي، وأعاد تنظيم القوات المسلحة، وأنشأ سلاح الطيران، وأعاد التجنيد الإجباري من سن 20 سنة، وأنشأ شباب هتلر من سن 14 سنة. وفي سنة 1937 وصل حجم الجيش ل5 مليون جندي في الخدمة العسكرية و8 مليون في الاحتياط. بدأ هتلر يفكر في أحلامه التوسعية الخارجية، وبدأ يفكر في تجميع الألمان في البلاد الأخرى تحت علم واحد، وكان أكبر تجمع للألمان خارج ألمانيا في النمسا. واستضاف هتلر حاكم النمسا في برلين، وضغط لضم النمسا لألمانيا، وتم عمل استفتاء على الاتحاد بين ألمانيا والنمسا، ووافقت النمسا بنسبة 99.7%، وألمانيا بنسبة 99.1%، وتم ضم النمسا لألمانيا، وإطلاق سراح النازيين المسجونين في النمسا بعد الانقلاب الفاشل سنة 1934. وفي 14 مارس سنة 1938 دخل هتلر للنمسا كرئيس وزعيم منتصر، بعد لما كان قبل 25 سنة مشرد بيبيع لوحاته لليهود في الشارع، وسميت عملية الاندماج مع النمسا أنشيلوس، وتم توحيد العملة بين ألمانيا والنمسا. في الوقت ده وفي 3 مارس سنة 1938 أرسلت بريطانيا سفيرها نيفل هندرسون نائب عن حكومته بيتقدم باقتراح لإقامة اتحاد دولي بهدف السيطرة على معظم القارة الإفريقية، على أن يكون لألمانيا الدور القيادي في مقابل أنه ياخد وعد من هتلر بعدم اللجوء للحرب لتغيير الحدود. ولكن هتلر رفض العرض البريطاني لأن كان له طموحات توسعية في أوروبا الشرقية، علاوة على أنه رفض أن بريطانيا تملي شروط على ألمانيا إزاي تدير شؤونها. بعد النمسا كان أكبر تجمع للألمان خارج حدودها في التشيك، في المنطقة الحدودية للتشيك في إقليم سوديتنلاند، وندد هتلر باضطهاد التشيك ل3.5 مليون ألماني هناك، وهدد بالحرب. وتفاديا للحرب قام موسوليني زعيم الحزب الفاشي في إيطاليا في 29 سبتمبر سنة 1938 بالدعوة لاجتماع مع هتلر ومع رئيس وزراء إنجلترا نيفل تشامبرلين ورئيس وزراء فرنسا إدوارد دلادير، ووافقوا على إعطاء هتلر هذه المنطقة لتفادي الحرب وحل الأزمة، وسمي اتفاق ميونخ. ونتيجة لهذه القمة أعلنت مجلة التايم الأمريكية بأن هتلر هو رجل العام لسنة 1938، وتصدرت صورته صفحتها الرئيسية. ولكن كانت النوايا الحقيقية لهتلر مش بس المنطقة دي، ولكن كان الاستيلاء على التشيك بالكامل. وزي ما عمل مع النمسا، دعا هتلر رئيس التشيك إيميل هاتشا وهدده بغزو البلاد عسكريا وقصف براغ بالطائرات الألمانية إذا لم يوقع على مذكرة الاستسلام. وفي 15 مارس سنة 1939 وقع على المذكرة، ودخل الجيش الألماني لتشيكوسلوفاكيا، وبكده ضمت ألمانيا دولتين بدون حرب وبدون قطرة دم واحدة. لكن كان لسه في دولة تالتة وهي بولندا، واللي فيها أقلية ألمانية، وكان على هتلر إنه يضمن عدم انحياز روسيا لبولندا. لذلك كلف وزير خارجيته يواخيم فون ريبنتروب بالاشتراك مع مولوتوف وزير خارجية الاتحاد السوفيتي في 23 أغسطس سنة 1939 وقعوا معاهدة سلام لمدة 10 سنين، وبند سري بموجبه تحصل ألمانيا على غرب بولندا وليتوانيا، ويحصل الاتحاد السوفيتي على شرق بولندا وبيسربيا وفنلندا واستونيا ولاتفيا، وسميت اتفاقية تريبنتروب مولوتوف. وبتخطيط من الجنرال هانز جودريان اللي بتعتمد على السرعة ومفاجأة العدو، وفي 1 سبتمبر سنة 1939 تم بدء غزو بولندا. ووجد ذريعة إن الغزو كان رد على هجوم بولندي على موقع ألماني في اليوم السابع.
وفي 3 سبتمبر أعلنت بريطانيا وفرنسا الحرب على ألمانيا، وفي خلال شهر استسلمت القوات البولندية وضم هتلر المنطقة الغربية، واستولت روسيا على المنطقة الشرقية بحجة حماية الأقلية الروسية هناك. وفي 9 أبريل سنة 1940 بدأ غزو الدنمارك والنرويج. الدنمارك استسلمت بعد ساعات، وانتهت المقاومة النرويجية ضد الغزو الألماني في 10 يونيو سنة 1940 بعد 62 يوم من القتال. وفي 10 مايو سنة 1940 بدأ هتلر في غزو لوكسمبورغ وهولندا وبلجيكا وفرنسا. استسلمت لوكسمبورغ في نفس اليوم، وهولندا بعد 4 أيام، وبلجيكا بعد 18 يوم، وفرنسا بعد 42 يوم. العالم في الفترة دي كان بحر، السمك الكبير بياكل السمك الصغير، غابة القوي فيها بيفترس الضعيف. مفضلش قدام هتلر إلا عقبة واحدة، هي بريطانيا، للوصول للحلم الكبير من أيام ما كان في السجن سنة 1923، وذكره في كتابه كفاحي، وهو غزو الاتحاد السوفيتي بلد الشيوعيين واليهود، لأن ده كان اللي هيقرر مين هيحكم أوروبا ودول العالم. وفي 10 مايو سنة 1940 استقال نيفل تشامبرلين رئيس الوزراء البريطاني، واللي كانت سياسته بتعتمد على التهدئة، واستلم وينستون تشرشل اللي رفض التهدئة ورفض الهدنة، واستخدم تشرشل قدراته الخطابية لتوحيد الرأي العام ضد أي محاولة استسلام، وإعداد البريطانيين لحرب طويلة، وإنه يجب أن يقف أحد في وجه هتلر، وإلا سيعيش العالم في عصر من الظلام والشر لفترة طويلة. أمر هتلر سلاح الطيران بضرب بريطانيا، والقضاء على سلاحها الجوي بضرب القواعد الجوية والمطارات الحربية والرادارات ومصانع السلاح، ولكن ده لم ينجح، لأن سلاح الطيران البريطاني كان أقوى بكثير مما تصور هتلر، ولم تستطع ألمانيا من فرض سيطرتها على المجال الجوي. فوضع خطة لغزو بريطانيا بريا، ولكنها أيضا لم تنجح، لأن البحرية الألمانية كانت لا تستطيع نقل كل هذه الأعداد الكبيرة، علاوة على أن البحرية البريطانية كانت الأقوى في العالم. بدأ هتلر يفكر في تغيير استراتيجيته، وإنه يبدأ بحرب الاتحاد السوفيتي في الأول، وعلى الرغم من معارضة كتير من القادة حواليه لأن الحرب دي فيها مخاطر كبيرة، إلا إنه أصر على رأيه. وفي الوقت اللي حدده هتلر لغزو الاتحاد السوفيتي في مايو 1941، وقدر إن الحرب لن تستمر أكتر من 5 شهور قبل دخول فصل الشتاء، قرر موسوليني في الوقت ده غزو اليونان، وأرسلت بريطانيا قواتها لمساعدة اليونان، فأرسل هتلر قواته لمساعدة إيطاليا. كان طريق موسوليني لغزو اليونان هو يوغوسلافيا، اللي قامت بانقلاب عسكري في مارس سنة 1941، والحكومة الجديدة ألغت اتفاقها مع ألمانيا، فيقوم هتلر بغزو يوغوسلافيا، وبيحتاج موسوليني أيضا للمساعدة في شمال إفريقيا، فيرسل له هتلر قوات بقيادة إيروين روميل ثعلب الصحراء. الأمر ده عطل هتلر 38 يوم عن موعد غزو الاتحاد السوفيتي، وبدأ الهجوم على الاتحاد السوفيتي في 22 يونيو سنة 1941، وأطلق دول المحور عليها عملية بربروسا، وأرسل هتلر أكثر من 3 مليون جندي، وكانت أكبر عملية عسكرية في تاريخ البشرية ضد أكبر مساحة وأكبر جيش في العالم. وتمكنت ألمانيا في البداية من تحقيق انتصارات كبيرة والاستيلاء على مناطق شاسعة، وخسارة أعداد كبيرة من الجيش الأحمر من الجنود والعتاد، لأن ستالين كان قتل كل كبار الضباط اللي عندهم كفاءة وخبرة في فترة سابقة، واللي كان بيعتقد أنهم بيشكلوا خطر عليه. وأصبحت قيادات الجيش الأحمر بتفتقد للخبرة، وبدأ الجيش الألماني يعتقد أن النصر قرب وإنها مسألة وقت. استمر هذا الوضع حتى 21 أغسطس سنة 1942، حتى قامت معركة ستالينجراد، واللي استمرت حتى 2 فبراير سنة 1943. ووجد الجيش الألماني مقاومة شديدة وتحولت لحرب شوارع. ستالينجراد كان لها أهمية استراتيجية، وهي أهم مركز تصنيع عسكري في الاتحاد السوفيتي، ولأنها بتحمل اسم عدوه جوزيف ستالين، وسقوطها سيؤدي إلى ضربة معنوية كبيرة للاتحاد السوفيتي. لكن كانت معركة ستالينجراد هي بداية النهاية للقوات النازية. وعلى الرغم من تمكن الألمان من السيطرة على أغلب المدينة بعد المقاومة الشديدة، لكنهم فشلوا في كسر آخر الخطوط الدفاعية للجيش الأحمر، ووجد الجيش الألماني نفسه في حرب مدن وشوارع. واستطاع جيش الاتحاد السوفيتي من شن هجوم مضاد على القوات الألمانية داخل المدينة في عملية أورانوس. استطاع الجيش الأحمر فيه بعد معارك عنيفة من تطويق وحصار أكثر من 300 ألف جندي ألماني، وبدأ قادة الألمان بيخططوا لانسحاب عسكري لإنقاذ باقي الجيش.
ولكن هتلر رفض، فكانت النتيجة خسارة الجيش الألماني والاستسلام بعد ما مات منه مئات الآلاف وأسر أعداد كبيرة. وكانت أكبر خسارة لهتلر نتيجة المساحة الشاسعة والأعداد الكبيرة للجيش الروسي والبرد القارس وطول الفترة الزمنية مع نقص الإمدادات والوقود والذخيرة وحتى الإمدادات الغذائية. قبل معركة ستالينجراد كانت خسائر الاتحاد السوفيتي 3 أضعاف خسائر ألمانيا، ولكن بعد المعركة كانت خسائر الطرفين تقريبا متساوية. وكانت معركة ستالينجراد وهزيمة الجيش الألماني في شمال إفريقيا في معركة العالمين الثانية السبب في تغيير مجرى الحرب. ومع هجوم اليابان على القوات الأمريكية في ميناء بيرل هاربر في 7 ديسمبر سنة 1941 ودخول أمريكا للحرب مع الحلفاء ضد قوات المحور ألمانيا وإيطاليا واليابان، وجد هتلر نفسه ضد تحالف من تشرشل وستالين وروزفلت، أصبح ضد بريطانيا أقوى إمبراطورية في العالم، وضد الاتحاد السوفيتي أكبر وأقوى جيش، وضد أمريكا أغنى دولة وأقوى اقتصاد وقوة صناعية. في نهاية سنة 1942 وبداية سنة 1943 تمكن الحلفاء من فك رموز الاتصالات التابعة لدول المحور وعلى رأسها ألمانيا، مما سمح للحلفاء بتدمير عدد كبير من الغواصات الألمانية. وقام الحزب الفاشي في إيطاليا بعزل موسوليني والقبض عليه في يوليو سنة 1943 بموافقة الملك فيكتور إيمانويل الثالث. بعدها بيتم اغتياله وبتخرج إيطاليا من الحرب وبتخسر ألمانيا أهم حليف لها في أوروبا. في سنة 1943 و 1944 كانت ألمانيا بتضعف وكانت قوات الحلفاء بتزداد قوة. وفي 6 يونيو سنة 1944 تم إنزال جنود الحلفاء على شواطئ نورماندي لتحرير فرنسا، ودي كانت بداية النهاية. وفي خلال عدة شهور تم تحرير 8 عواصم أوروبية هي روما وباريس وبروكسل وبوخارست وصوفيا وأثينا وبلغراد وهلسنكي. في الوقت ده كانت بتزحف قوات الاتحاد السوفيتي نحو برلين، ورفض هتلر الاستسلام، وبعض قادة الألمان بدأوا يقتنعوا بأنه لابد من التخلص من هتلر، وتم عدة محاولات لاغتياله كان أبرزها في يوليو سنة 1944 لما قام الضابط كلاوس فون بزرع قنبلة في مركز قيادة الفهرة المعروف باسم وقر الذئب، ولكن هتلر نجا منها وأمر بقتل كل من شارك في محاولة اغتياله. وفي يناير سنة 1945 اتنقل هتلر لمخبأ تحت الأرض في برلين هو وحبيبته إيفا براون اللي كانت مساعدة متجر في ميونخ، ونادرا ما سمح لها هتلر بالظهور معاه في الأماكن العامة، ولم يفكر في الزواج منها اعتقادا بأن الزواج سيعيق حياته المهنية. وكانت فضيلتها العظيمة في رأي هتلر هي ولاها الشديد له. بيأمر هتلر بتدمير البنية التحتية الصناعية الألمانية قبل ما تقع في أيدي الحلفاء فيما يسمى بخطة الأرض المحروقة، وبيوكل هذا الأمر لوزير التسليح ألبرت سبير ولكنه لم يطيع أوامره. وفي نهاية إبريل سنة 1945 ومع وصول الجيش الأحمر وقوات الحلفاء لبوابات برلين، وفي 30 إبريل سنة 1945 بينتحر هتلر هو وإيفا براون ببلع أقراص سيانيد وبيطلق على نفسه النار، وكان تزوجها قبلها بعدة ساعات. تنجح قوات الحلفاء في السيطرة على ألمانيا، وبتنقسم ألمانيا بين روسيا والحلفاء، ألمانيا الشرقية لروسيا وألمانيا الغربية للحلفاء. وبتنشأ إمبراطورية جديدة في العالم هي الولايات المتحدة الأمريكية، واللي انتقمت من اليابان بإلقاء قنبلتين نوويتين في 6 أغسطس على هيروشيما وفي 9 أغسطس على ناجازاكي، وأنهت بهم الحرب تماما، واستسلمت اليابان في 15 أغسطس سنة 1945. بعد الحرب برزت الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي كقوى عظمى في العالم، وانحصر نفوذ باقي الدول الأوروبية، ومهد الطريق للحرب الباردة واللي استمرت لمدة 46 سنة بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي. وترك هتلر ألمانيا زي ما استلمها مهزومة في الحرب ومدمرة اقتصاديا. الحرب العالمية الثانية كانت أكثر الحروب دموية في تاريخ البشرية، اتقتل فيها 60 مليون شخص، منهم 6 مليون يهودي بيمثلوا ثلثين يهود أوروبا. وانتهت باستسلام ألمانيا غير المشروط في 8 مايو سنة 1945. وأسدل الستار على قصة الشخصية الأشهر والأكثر جدلا في القرن العشرين. دائما مرحبا بكم ودمتم بخير.